بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا في كل مكان. في الفيديو ده إن شاء الله هنشوف مع بعض أسهل دائرة صوت على الإطلاق. دائرة الصوت طبعا عارفين طبعا كلنا في دوائر صوت كتيرة طبعا بتبقى الاي سي طبعا محتاجة، أو إذا كانت دائرة صوت مكونة من ترانزستورات بتبقى محتاجة طبعا مجموعة من المقاومات ومجموعة من المكثفات والبفات جنبها طبعا، أو المكثفات اللي هي المكثفات الكيميائية. طبعا مفيش دايره صوت من غير حاجات زي كده، لكن انا جايب لكم النهارده دايره صوت ما بتحتاجش لاي حاجه غير مكثف واحد مايكرو كيميائي بس، اللي هو ده شايفينه قدامنا. الدايره دي عباره عن اي سي زي ما احنا شايفين كده، تي دي اي 7052. عندي رجل واحد اللي الفولت طبعا اللي هي مدخل الفولت التغذيه بتاعه الاي سي، 3 ل 9 فولت التغذيه بتاعه الاي سي. رجل 2 اللي هي مدخل الصوت. رجل 3 و6 ارضي. رجل 4 مش شغاله في حاجه خالص. رجل 5 طرف للسماعه ارضي طبعا زي ما قلنا. ورجل 7 مش شغاله. رجل 8 الطرف الثاني بتاع السماعه. يبقى اذا عندي الاي سي دي ما بتحتاجش اي حاجه خالص غير ايه، انه ايه، غير المكثف اللي هو واحد مايكرو اللي هو الكيميائي عند المدخل بتاع الصوت. الاي سي دي طبعا بتشتغل زي ما قلنا جهد التغذيه بتاعها من 3 ل 9 فولت. الاي سي دي بتشغل لي السماعه دي طبعا بطريقه مرتاحه. ممكن اشغلها بترانس 5 فولت، او ممكن اشغلها على دايره شاحن 5 فولت او 6 فولت، تشتغل معايا مرتاح جدا وتديني صوت معقول جدا. اللي معانا بنتكلم عنها اهي طبعا زي ما احنا شايفين كده اهي طبعا. طبعا زي ما قلنا طبعا رجل 5 ورجل 8 هنبتدي نوصلها طبعا مع بعض كده زي ما هنشوف. قبل ما اثبت الاي سي طبعا هنا طبعا هوصل طبعا الرجل زي ما قلنا رجل 3 ورجل 6 مع بعض، واللي هو الارض عندي هبتدي اثبتهم طبعا بالشكل ده. طبعا هنا حاطط الاي سي في قاعده مش شغاله الاي سي مباشره عشان ما فيش رجل تقطم مني في الاي سي ولا حاجه. كده وصلت طبعا زي ما احنا شايفين كده طبعا رجل 3 ورجل 6 لبعض اللي هم الارض بتاعي سلك ابيض. هبتدي اوصل طبعا قلنا دي الطرفين دول اللي هم خارج الصوت عندي. يبقى كده وصلت طرفين السماعه المخرج بتاعهم، ووصلت الطرف الارضي. ابتدي اوصل الزائد بتاعي طبعا سلك برتقاني زي ما انا شايف كده معايا طبعا رجل 8 الزائد زي ما قلنا الزائد رجل واحد قصدي. اخر حاجه اوصلها طبعا مدخل الصوت بتاعت الاي سي اللي هي رجل 2. كده انا وصلت الوصلات بتاعتي، ناقص مكثف بس. هنبتدي طبعا اول حاجه طبعا هنوصل الكهرباء التغذيه بتاعت الدايره وهنشوف مع بعض الصوت. طبعا جبت ادوبتر زي ما احنا شايفين كده ومظبطه على 3 فولت زي ما احنا شايفين، وهنجرب مع بعض على 3 فولت الاي سي وهنسمع مع بعض الصوت. طبعا نسمع بعض التكبير لسه ما وصلناش عليها صوت. ده عندي الطرف الزائد وده عندي الطرف الناقص. كده وصلنا الطرف الناقص. نسمع طبعا قلنا ده مدخل الصوت زي ما شايفين كده. زي ما احنا شايفين طبعا ابتدي اوصل المكثف على الطرف قلنا الطرف اللي هو مدخل 2 رجل 2 في الاي سي. طبعا هجيب جاك زي كده طبعا عشان ادخل عليه الصوت، عشان اوصل الصوت فيه للتليفون عشان نجرب مع بعض نسمع صوت مع بعض. طبعا عندي الجاك هنا طبعا الطرف الارضي زي ما احنا شايفين، اوصله هنا في الطرف الارضي. تلاقي المكثف طبعا عندي هنا زي ما نشوف الاي سي طبعا ممكن اقفل الرجلين مع بعضها
كده، ودول برضو مع بعض كده. طبعا ما اقدرش اثبت الاي سي طبعا في بورده او في برينتد، عشان نشوف مع بعض ان الاي سي سهله جدا في توصيلها، ما بتحتاجش اي غلبه ولا اي ايه ولا اي حاجه صعبه يعني. كده احنا وصلنا الجاك زي ما احنا شايفين كده مع بعض. هبتدي طبعا اوصل الكهرباء تاني بالتغذيه بتاعتي ونشوف. هنبتدي نجيب طبعا اي صوت، طبعا اي مصدر صوت عن طريق التليفون مثلا. طبعا الزنه اللي موجوده معانا دي لان مشغل على ادوبتر زي ما احنا بنشوف كده. طبعا ده ادوبتر، لو شغلت على ترانس عادي هيبقى الصوت طبعا احسن من كده. هنجرب مع بعض برضو ترانس 6 فولت دلوقتي وهنشوف. طبعا جبنا ترانس 6 فولت زي ما احنا شايفين كده. طبعا هنبتدي طبعا نوصل. عندي الطرف الاحمر ده هو الزائد طبعا، والطرف ده هو الناقص. نبتدي نوصل طبعا. زي ما احنا سامعين كده الصوت. مع خير الكلم وجودة الأداء يخفون في أنفسهم لا طبعا كده طبعا انتهينا. طبعا سمعنا صوت مع بعض. هنبتدي طبعا نفصل طبعا الكهرباء تانية. يبقى طبعا دي عندي دايره الصوت عباره عن ايه؟ زي ما قلنا دايره الصوت بتاعتي عباره عن سماعه مفيش اكتر، سماعه والاي سي ومدخل الصوت اللي هو الجاك ده طبعا مع المكثف اللي قلنا 1 مايكرو. بس طبعا دي كانت اسهل دايره صوت. طبعا في الدايره دي طبعا احنا خدنا مكونات اقل، يعني مكونات اقل ما احتاجناش في الدايره غير المكثف والاي سي بس. ايه تاني؟ الصوت طبعا قوي زي ما سمعنا كده طبعا. ولو السماعه اتحطت في علبه طبعا هسمع صوت احسن من كده. ايه تاني؟ حجم صغير، ان انا طبعا عندي الاي سي ما فيش واخده اي مجال خالص زي ما احنا شايفين كده. ممكن اثبتها على الاطراف بتاع السماعه نفسها واثبت المكثف عليها. عندي ايه تاني؟ في عندي طبعا لو قارنت دي بالتي دي ايه اللي هي 2003 و2002 دي هتخرج نفس الصوت مع امكانيه طبعا 3. دي بتشتغل ب 6 فولت، دي 2003 و2002 بتشتغل ب 12 فولت. دي تديني نفس الصوت. يبقى انا كده جمعت كذا ميزه في ميزه واحده بس، ان انا شغلت السماعه دي باي سي واحده طبعا ومكونات قليله زي ما احنا شايفين مع بعض. التوفيق، بتمنى التوفيق للكل. ومع تحيه اخوكم محمد تواب محمد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.